تخيل آلة ديال المناجم كبيرة لدرجة الى وقف حداها car كيبان بحال لعبه صغيره. هاد الاله هي ال BelAZ 75710، واحد الوحش ديال المناجم. الطول ديالو كيتعدى 20 متر، العرض تقريبا 10 متر، والعلو 8 متر، ويقدر يهز 450 طن ديال الصخور في حمولة وحده، يعني يبلع جبل صغير ويمشي. باش يحرك هذا الوزن المهول اللي يقدر يوصل 810 طن وهو عامر، ما كيعتمدش غير على موتور واحد، عنده جوج ديال les moteurs كبار كل واحد فيهم 16 سيلندر. القوة كتوصل 4600 حصان، وكتخدم بنظام ديزل كهرباء، يعني الديزل كينتج الطاقة والكهرباء كتسوق العجلات بحال واحد المحطات كهرباء فوق العجلات. ولكن كاينه الصدمه، الاستهلاك ديالو تقريبا 1300 لتر لكل 100 كيلومتر، يعني غير التشغيل والانطلاق كيكلفوا ثروه. وانتم شنو هو اكبر engin شفتوه في ال chantier من قبل؟